عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne Let's Learn مع فدوى. الفيديو نتاع اليوم خفيف ظريف، علاش؟ باش نوريكم فيه astuce طيارة طيارة في ال Word باش تعاونكم في الخدمة، اللي هي comment supprimer des pages vides. كيما تعرفوا انا قاعدة نعاون في الجماعة اللي حضروا في projet de fin d'études، و bien sûr حتى اللي يحبوا يتعلموا يخدموا بال Word ou bien بال PowerPoint ou bien بال Excel et tout ال paquet كامل. قاعدة نعمل لكم في des vidéos، وتوا حبيت نوريكم astuce طيارة برشا، خاطر جاوني plusieurs questions في الانستغرام يبعثوا لي يقولوا لي راهو عندنا des pages vides. كيما تعرفوا parfois كي نبداو نكتبوا في ال rapport نجمو نعملوا des sauts de page ونخليو هكا quelques pages vides. Donc ثم ثلاثة طرق pour supprimer les pages، و normalement ils sont hyper faciles وكل وحده وال plus نتاعها، d'accord. Donc تبعوني باش نعطيكم plusieurs astuces كيما استانستوا معايا. Donc كانكم اول مرة تفرجوا في الفيديو اش لازمكم تعملوا؟ كالعادة j'aime و follow هكا الجرس تفعلوه وتتبعوني في الانستغرام. وكيكم تحضروا في projet de fin d'études وواحلين في حاجة معينة ولا تحبوا l'exposé شكون يصلح لكم ولا حاجة، تنجموا تبعثوا لي في الانستغرام وتحكيوا معايا، d'accord. Sinon نبداو على بركة الله. اول حاجة باش تحل ال rapport نتاعك، اول حاجة لازمك تشوف انت les différentes pages vides اللي عندك ولا pages vierges، d'accord. Donc c'est hyper simple. ثم عباد برشا يمشيو لهونيه لل zoom يصغروا في ال page، يقول لك هكاك تو نجم انا نشوف الخدمة نتاعي، معناتها ال rapport هيك 50 pages نشوفها في كلها، نشوفهم الكل. Donc l'idée c'est pas comme ça، ما تنجمش انت تشوف les différentes pages نتاعك juste بال zoom. Donc لازمك تمشي لل menu affichage. تبعوني، انا صحيح عندي بال anglais mais تبعوني كل حاجة نعطيها لكم بالفرنسي شنو اسمها. Donc باش تمشي لل menu affichage باش تلقى هوني ثم هذه بال anglais one page وتحتها multiple pages. هذه multiple pages باش تلقاو انتم اسمها pages multiples، باش تكليكيو عليها. شوفوا واش باش يصير. شفتوا عندي affichage de 3 pages، très bien. هوني انا توا كي نعمل zoom in ولا zoom out باش يصغر لي ولا يكبر لي. شفتوا توا وليت عندي في ارا قاعدة نجم انا نشوف plusieurs pages en même temps. نزيد نصغر شوية، vous voyez اهو presque قداش plus que 10 pages à la fois. Donc كي تحبوا تشوفوا انتم تاخذوا هكا نظره على ال 50 pages عندك. انا هوني في ال document هذا عندي 74 pages، شفتوهم اهو باش نطلع ونهبط. شفتوا ال rapport قداش فيه من page. تو نحبكم تثبتوا les pages vides اللي عندي. عندي يا سيدي بن سيدي، هات نوريكم les pages vides اللي عندي. عندي هذه page vide، هذه واحدة، هذه اثنين، هذه ثلاثة، هذه أربعة، خمسة، ستة وسبعة. معناتها عندي sept pages، normalement sept pages vides، ولا هي نزيدو une page vide. Donc pour ajouter une page vide وانت تبدا تخدم، هذه astuce ما كنتش ناوية نقول لكم عليها، باش تختار انت وين تحب تاجوتي une page. مثلا هونية تنجم انت bien sûr كي تخدم خدم بال page تبدا كبيرة، باش تجي في ال page اللي قبلها في ال dernière ligne، وباش تمشي layout، معناتها كيما نقولوا مش l'affichage، ال sortie. ثم فازت هونيه les sections تلقاها كيما هكا حدا l'insertion، normalement اسمها هذه page suivante، باش تكليكي عليها et voilà ال curseur باش يعطيك la main. Donc page suivante، page suivante، vous voyez هي جاتني page vide، شفتوها. نعاود لكم مثلا نحط هوني ونعمل نمشي لل section اسمها section ونعمل next، نعمل next page، هكا باش يعمل لي page vide، شفتوها. Donc توا عندي 8 باجات vides. Donc اول حاجة باش انا نسوبريمي، معناتها هذه l'astuce اللي وريتها لكم، تمشيو لل section page vide باش يعطيكم يعمل لك page جديدة تنجم تكتب فيها انت، surtout كي تبدا خادم entre deux pages. Donc هذه اول astuce ما كنتش ناوية نعطيها لكم. Donc نمشيو توا l'astuce numéro 2. انا نحب نسوبريمي les pages هذوما. به شوفوا كي تبدا عندك page واحدة vide، c'est hyper simple. شوفوا باش تعمل كي تبدا عندك une seule page مش 8 باجات، باش تمشي لهوني l'affichage، مش l'affichage يا ربي، باش تمشي اي l'affichage pardon، باش تمشي. ثم هونية في اسمه، هذه هي بال anglais اسمها navigation pane، بال anglais باش تلقاو، بالفرنسي باش تلقاو اسمها volet de navigation، كيما هكا volet de navigation. Je vais l'activer، باش نكوشيها. شوفوا واش باش يصير، باش يحل لي هكا على جنب un box، d'accord؟ به، باش نكبر فيه هكا شويه، vous pouvez زيد تشوفوا الخدمة نتاعكم. هيك نرجع انا zoom normal، نخدم بال normal، نشوف page وحده. Donc هذيا تمشيو ال mode affichage، تمشيو navigation pane اللي هي volet de navigation، d'accord؟ هنا يعطيك زاده la main باش تشوف les différentes pages اللي عندك. كان عندك page وحده تنجم تتبوزيسيوني فيها. مثلا نجيو هوني، ال page هذيا numéro 18، ها هو، juste انت وقت سيليكسيونيتها يهزك ليها، d'accord؟ Donc هذه c'est astuce كي تبدا تخدم وتحب تافونسي في الخدمه، تحب تمشي مثلا لل page 50 ولا مثلا هكا، vous voyez، شفت، تكليكي يهزك لل page. هذه astuce numéro 2. Sinon هيت نرجعو لل page numéro 18، وينها؟ هذه قلنا vide. Supposons انا عندي كان هذه ونحب نسيبريميها، سهل برشا برشا، باش تسيليكسيونيها كيما هكا وباش تكليكي على ال bouton supprimer et voilà، elle est supprimée. ال bouton supprimer اللي موجود في ال clavier نتاعك، ما سهلش من هكا، d'accord؟ Donc هذه étape numéro هذه معناتها comment supprimer une page vide ولا page vierge، méthode numéro 1. تو نمشيو لل méthode الثانية اللي هي je veux supprimer plusieurs pages. كيما تشوفوا، ال 21 vide، ال 25 vide، هذه 19، كيفاش numéro 19 هذه؟ خاطر on l'a ajoutée، مش مشكل، معناتها فما problème في ال numérotation. شوفوا ال problème de numérotation خاطر انا j'ai ajouté des pages vides، d'accord؟ معناتها je l'ai ajouté exprès باش نخدم لكم l'exemple، خاطر ال rapport كان مريقل. Donc كانكم تحبوا تشوفوا comment faire numérotation وتبدا numérotation عندك منظمه، معناتها avec des pages vides وهي تبدا منظمه، راني عملت لكم vidéo comment numéroter ال rapport نتاعك de A jusqu'à Z avec numérotation différente. Donc عندي هكا des pages vides، انا خاطر je l'ai ajouté exprès باش نوريكم l'exemple. Donc انا اش باش نعمل؟ باش نسكر انا ال volet هكا ونرجع لل multiple pages، l'affichage multiple، نزيد نصغر شوية juste باش انتوما تشوفوا l'astuce، خاطر نحبكم كيف نعمل supprimer شفتوهم les pages هم واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، يظهروا لكم، d'accord؟ نحب كي نعمل ال méthode numéro 2 نحبكم كلكم تشوفوها. Donc ال méthode numéro 2 هي انكم vous allez اول حاجة باش تمشيو، soit تمشيو لل home وهنا وتكليكيو على ثم هنا rechercher، شفتوها بالفرنسي باش تلقاوها rechercher، تلقاوها في ال menu accueil، d'accord؟ Ou bien تنجمو تستعملوا ال menu affichage اللي هو هذا. شوفوا هنا ثم replace، باش نكليكي على replace يتحلي ال box هذا، والا تستعملوا les touches de clavier contrôle plus F. هذه راه حكيت عليها في des vidéos سابقين، comment créer sommaire automatique وبرشا فازات وريتكم كيفاش تستعملوها. Donc باش تلقاو هوني chercher و remplacer par. Donc انا في chercher اراش باش نعمل chapeau، ال chapeau اللي احنا نقولوا له l'accent circonflexe، d'accord؟ Donc باش تعملوا accent circonflexe مرة واحدة ومن بعد باش تعملوا petit m. باش تسالوني تقولوا لي هذه ال chapeau وال m اش معناتها؟ C'est-à-dire les sauts de page manuels. Parfois كي نبداو نخدموا نعملوا des sauts de page، soit نعملوهم معناتها entrée entrée، والا كيما وريتكم تمشيو لهذه ال layout، والله نسيت اسمها بالفرنسي، وتلقاو فيها هوني ال section. Donc باش تكتبوا circonflexe اللي هو chapeau m، تلقاوه معناتها في touches de clavier، وهونيا هذه remplacer par باش تخليوها فارغه. Donc شوش باش نعمل remplacer، باش نعمل انا remplacer all وشوفوا واش باش يجرى. Remplacer all، نستناوه شويه، tous les pages vides باش ils seront en cap we made for replacement. OK، نزيدها remplacer all. Donc كيما قاعدين تشوفوا، il m'a supprimé في الاول أربعة ومن بعد il m'a supprimé deux، donc j'ai supprimé six pages. OK، قاعدين تشوفوا كيما هكا، اهو اني باش نسكر ال box باش تقولوا لي ما سوبريميش 8 باجات. شوفوا كي تعملوا انتوما entrée entrée entrée، بالنسبة لي c'est pas toute section. كيما وريتكم، كان كما عندكم page وحده تختاروها وتسيليكسيون، تمشيو ل l'affichage، تمشيو لل volet de navigation، تسوبريميوها، c'est hyper facile. Sinon ال méthode الثانية هي ال chapeau m. ال chapeau m هذه تنجح بالنسبة. Les sous-sections. Les sous-sections نلقاوهم هوني في ال layout، معناتها ال sortie. هذه وقت نبداو نخدموا، نحبوا نخدموا خدمة منظمة numérotée وفيها l'en-tête، نخدموا احنا ب les sections. راني حكيت عليها في الفيديو نتاع comme معناتها sommaire automatique ونتاع numérotation de معناتها des titres et tout ça. حكيت على les sections وحكيت حتى في الفيديو نتاع ال numérotation حكيت عليه. تو نحط لكم les liens في ال description، هكاك تنجموا تشوفوا. باش كي تخدموا un rapport، كيما تعرفوا كي تخدموا un rapport parfois نعملوا كيما هكا، عندي page هذه vide ما لازمش فيها numéro، هذه مثلا اللي فيها اسم ال chapitre معناتها، donc ما هيش numérotée، d'accord؟ Donc توا نحب نوريكم l'astuce الاخيره، comment supprimer une page vide، اللي هي c'est très intéressante وبرشا عباد ما تعرفهاش. هات نختاروا une page، نكبروا شوية به، نجي انا هوني، ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هات نصغر شوية باش تراو. لا اله الا الله محمد رسول الله. بربي اللي ما عملش j'aime يعمل. جاه ربي يعملوا لي j'aime. تتفرجوا قداش من معناتها وما تعملوا لي j'aime. عملوا لي j'aime، فرحوني. والله العظيم كي ندخل نشوف انا ثماشي commentaire، ثماشي j'aime، ونلقى هكا des commentaires bravo ولا راني تعلمت حاجة جديده، نفرح. Donc باش نجي هوني، باش نكليكي هكا باش نعمل une page جديده، باش نمشي layout، باش نعمل section، باش نعمل une nouvelle section، باش تجيني، باش عطاني la main في une nouvelle page. استنى، وينو؟ به، هذه بريكس، ونعمل next page. توا شفتوها، هذه page vide، OK؟ شفتوها؟ نزيد نصغر شوية باش تظهر لكم. Donc هي عندي une page، هذه page vide، هذه عملتها ب les sous-sections. هي توا انا باش نعمل une autre page vide، باش نجي هوني باش نقعد نعمل entrée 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 entrée. ثم برشا يخدموا هكا، يعملوا entrée entrée، اللي هي خدمة c'est pas professionnel du tout. OK، وليت page vide، vous voyez؟ نزيد نصغر شوية باش تظهر لكم. Donc اهما ولاو عندي deux pages vides، واحدة عملتها خدمة professionnelle avec les sous-sections، واحدة ب l'entrée entrée. توا je veux les supprimer. باش نمشي انا ل l'affichage، ثبتوا معايا. شفتوها هذه؟ والله لا نعرف شنو اسمها، ما عنديش اسم معين، mais هي معروفه، يقولوا لها show and hide، معناتها afficher و hide، معناتها مش معناتها تخبى، se cacher plutôt. Très bien. هذه quand je clique، هذه شنو خدمتها؟ هذه يا سيدي بن سيدي خدمتها انه كي يبدا عندك un rapport ويبدا عندك des lignes vides والا عندك un espace entre les mots vide. احنا راهو في اي rapport، في اي type de rapport، بالنسبة للجماعة اللي تخدم ولا تقرا، راهو les encadrants ولا اللي باش يصلح لك ال rapport ما لازموش يلقى des espaces vides. اش معناتها des espaces؟ اهو باش نوريكم مثلا. شفتوا هذه؟ باش نطلع لفوق شوية باش مثلا هونيا نجي انا نعمل هكا، كي نكتب نعمل espace كيما هكا ولا حتى واحد برك. شفتوا كيفاش تزيدت هوني؟ ثم des points. خدمته اول حاجة يفيريفي les espaces entre les mots، معناتها كان ثم plus d'un espace باش تلقاو deux points. مثلا هوني the admin، باش نزيد un espace، شفتوها؟ اما راهو une fois je clique عليه، je désactive hide and show، شفتوها؟ يتنحى. Donc هذا pour vérifier les espaces. راهو parfois في ال jury يقولوا لك راهو عندك espace vide. Sinon به، وشنو اخر؟ هذا نتاع ال fin de ligne، اي ligne عندك terminée باش تلقاه في la fin تاعها. Donc si parfois تعمل هكا un saut، تجي مثلا هوني وتعمل هكا entrée وتخلي بلاصة معناتها ligne vide، يقول لك راهو une ligne vide. معناتها c'est un outil اللي يعاونك باش تفيريفي ال rapport نتاعك مكتوب بنظام، surtout جماعة اللي تحب خدمتها تكون مريقله ومزيانه وتحفونا كيفها. Bien sûr كيفكم انتم الكل، les followers نتاعي كلكم تحفوني، بربي يعملوا j'aime et follow. Sinon هذه خدمته. Donc باش نعمل انا توا، باش يوريني les pages اللي هما vides. Donc انا باش نجي هكا، شفتوا هوني عمل لي وحده برك، d'accord؟ شفتوا هذه؟ ارى هوني قال لي راهو ارى عمل وحده، معناتها show and hide، وقال لي section break، معناتها هذه راهي section جديده. وهوني اللي قعدت نعمل انا entrée entrée entrée، عمل لي معناتها كل، بالنسبة لي كل entrée c'est une ligne، معناتها بالنسبة لي ما يهموش phrase ولا، المفيد c'est fin de ligne. Donc انا اش باش نعمل؟ الطريقة الثالثة pour supprimer هي تجي كيما هكا، هاني باش نوريكم. تجي وينها هال page ال vide؟ تجي كيما هكا وتسيليكسيونيهم هذوما. اعطيتكم والله العظيم هذوما الطرق الكل خدمت بهم، ça dépend انت وال page اللي عندك، est-ce que sous-section ولا entrée. Donc تعمل supprimer et voilà. شفتوها؟ تنحات ال page vide. باهي، تو نجيو ل cette section، حتى هي كيف كيف باش تسيليكسيوني هكا. Pardon، بالنسبة لل sous-section عادي باش تجي هكا، باش تمشي l'affichage اللي هو view، وباش تعمل navigation pane كيما قلت لكم. وهنا تكليكيو، هذه ال navigation فيها trois sous-menus، انا باش نختار ال menu page. هي تعاونك حتى باش تعرف انت les titres اللي خدمتها وكل titre فين موجود، معناتها تنجم تكليكي على titre يهزك للبلاصه نتاعو. نعرفش تعرفوها ولا لا l'astuce، mais bon، هذه astuce خامسة je pense. Donc باش تكليكي كيما هكا، ها هو، باش نسيليكسيونيها كيما هكا ال page ونكليكي عليها supprimer، et voilà، elle est supprimée. Supposons نحب ال page هذه نسوبريميها، déjà راهو مكتوب فيها، ميسالش نعمل hop، خاطر مكتوب فيها déjà une phrase، hop، elle est supprimée. Vous voyez؟ J'espère يكونوا عجبوكم les astuces. Donc je نعمل معاكم un récap. عندنا ثلاثة طرق. Donc الطريقة الاولى انك تخدم من هذه، هما طريقتين plutôt، mais انا وريتكم كي تبدا عندكم page واحده. كي تبدا عندك page واحدة c'est plus facile تخدم بال navigation، d'accord؟ Donc تمشي لل menu affichage، tu te positionnes في ال page اللي تحب عليها وتكليكي supprimer كيما هكا، تلقاها لونها ازرق، تسيليكسيونيها، معناتها juste تحط عليها ال curseur et voilà. الطريقة الثانية اللي هي تمشي لل home، تمشي تعمل remplacer ال box هذا، والا تستعمل les touches de clavier contrôle plus F، F كيما اسمي فدوى، la lettre F، باش يحلك ال box هذا. ال box هذا باش تكتب فيه circonflexe petit m، مش majuscule، minuscule. هذه خدمتها انها تسوبريمي toutes les sous-sections، اي sous-section. حنا تعرف les sous-sections معناتها page جديدة فارغه، donc يسوبريهم لك هيك. علاش؟ معناتها وقت تعمل entrée entrée، il va pas supprimer les pages entrée. Déjà انا هالفازه معناتها وريتها في التيك توك، جاوني في الانستغرام قالوا لي راهي ما j'ai pas pu supprimer ma page. علاش هو il n'a pas pu supprimer sa page؟ خاطر هو déjà خدم بال entrée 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 بال clavier. Donc c'est ça l'idée. J'espère يكون عجبكم الفيديو كالعاده، وبربي كان عجبكم عملوا لي j'aime و follow، وما تنساوش هكا هكا زيدوا فرحوني وكتبوا لي كلمة في اللوطه من الفيديو، معناتها قولوا لي عندكم شي des questions في ال Word، واحلين شي في حاجه، تحبوا شي نعمل لكم فيديو على حاجة معينة في ال Word والا في ال PowerPoint. Sinon انا ناوية dorénavant باش نولي نهبط معناتها des vidéos على ال Excel. وكالعادة ميرسي على خاطركم تفرجتوا على الفيديو، ميرسي على خاطركم عملتوا j'aime وفعلتوا الجرس، وما تصوروش قداش نفرح كي تشجعوني، وميرسي.